السلام عليكم، مرحبا أصدقائي، كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير وصحة جيدة. أنا معكم حذيفة زياد. اليوم عندنا فيديو مختلف، عندي سفرة صغيرونة نطلع المكان ونشوي بيها ونسوي قعدة حلوة. أنا وصديقي راح نروح بالدراجة اللي عندي، فأتمنى يعجبكم الفيديو. راقبونا وشلون راح اسوي المكان مرتبة. مع العلم اليوم مطر، بس ما اكو اي مشكلة عندي، اني اطلع بالمطر، بالثلج، بالحر، بالبرد، ماكو اي مشكلة. تعالوا ويانا وان شاء الله تتمتعون بهذا الفيديو. طبعا اصدقائي، ما اريد اطول عليكم، بسرعة اخذت كل الغراض اللازمة للسفر. طبعا هنا ما اقول لكم ذكرني ببلد العراق. طبعا هنا بلشنا نروح للمكان اللي راح نسوي بيها الشوي، وطبعا ما اقول لكم انه الموتور اللي عندي يعني حتى ما اثق به يوصلنا لو لا، فخليكم ويانا. اذا وقف الموتور اكيد راح اصور لكم، واذا خلانا نمشي ووصلنا ورجعنا بخير وسلامة هم راح اقول لكم. خلي شوفوا الطريق والاطلالة الحلوة ما شاء الله. ايش بتنشر تمضيتك على طبعا هون ما احكي لكم الارانب انا بحبهم يعني مو طبيعي. شوفوا كيف بيجوا علي، شوف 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 شوفوا ما شاء الله، سبحان الله. شوفوا المنظر من كل مكان، يعني تقدرون تاخذون بيه صور، تقدرون تأجرون قارب هون، فما شاء الله ما شاء الله على الطبيعة. وهسه حاليا يعني الجو كان ممطر، وحاليا يعني كثير منيح صار الجو. وشوفوا المكان والخضار ما شاء الله. هنا شوفوا شلون قربتكم على البحيرة، ما شاء الله الطبيعة ما توصف، يعني حتى لو انا اصور لكم اياها لكن ما توصف الطبيعة. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh. يا أصدقائي، طبعا هون ما قدرت أحكي بسبب الهواء الكثير، فحاليا أسجلكم صوت من داخل المونتاج. هنا عندنا الأشياء اللي هي اللازمة. طبعا هنا بلشت حضر الغراض والطاوة عندنا هاي، وعندنا مكان المثرمة اللي نثرم عليها، وطبعا هنا عندنا الدجاج، والأكثر الناس راح تحكي ليش ما لابس كف أو هاي، هو الأكل احنا راح ناكله. وشوفوا على قطعة قليل وصغيرون، يعني كقطعة مربعات صغار. وشوفوا الطريقة، بس راح تطلع الطريقة أنا أعرف إنه كثير كثير حلوة مثل ما عملها بالشغل. طبعا أنا عملتها لأكثر مرة للأتراك وعجبتهم هذه الأكلة. تعالوا أشوفكم شلون الأكلة تصير ما شاء الله. شوفوا الجو شلونه وشوفوا النار. طبعا تعرفون القعدات العربية دائما تجيب النرجيلة لحد اللي يسألني عنها، فهنا خليت شوية قطعت صغار وخليت شوية بهارات. طبعا هنا راح نضيف البهارات مال الوالدة الله يحفظها. طبعا كل طلعة عربية لازم شاي. طبعا ما اقول لكم على الطعم والشكل يموت. البهارات والطعم طعم الشاورما العربية. الحمد لله. طبعا وقت الشاي، وشوفوا المنظر، بلشت تمطر وشوية هواء بارد، لكن المنظر لا يوصف ما شاء الله. طبعا هون قررنا نرجع، شفنا هذا البيت ما شاء الله كثير حلو. طبعا هون بالرجعة صار الهواء بارد، ولكن ما شاء الله على المنظر، يعني حتى بالماطور عندنا نمشي شوي شوي حتى نشوف المنظر، وانتم تشوفون المنظر هذا ما شاء الله، كل مكان خضار وأماكن حلوة وشارع مرتبة. احنا وعم نرجع شفنا هذه الفلل، ان شاء الله يوم اللي يكون عندنا وعندكم وكل من يتابع هذا الفيديو. طبعا هنا ننهي الفيديو، ان شاء الله عجبكم، لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة. طبعا اكو شغلة مهمة لازم اقول لكم عليها، اكيد الكل راح يسألني ليش ما تركت المحتوى هذاك اللي منشور على قناتي، لكن المحتوى انا ما تركت اي محتوى على القناة، المحتوى القديم راح يظل ينشر نفس المحتوى، لكن نغير دائما حتى لا يكون محتوى واحد. خلينا نعمل فلوقات واشوفكم الاجواء الحلوة والممتعة، مع العلم الصيف اجا. والى هنا مع السلامة. Twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight oil. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight oil. You whip up my appetite.